السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حبايب ميرو؟ عاملين ايه؟ يا رب جميعا تكونوا بألف خير. وحشتوني جدا جدا من الفيديو الأخير، وده فيديو جديد ان شاء الله. ان شاء الله يا رب يعجبكم. ويوم الست المصرية الجدعة اللي عيالها مجننينها وشدة في شعرها بسببهم. ليه بقى؟ صحي اللي نفسه في طعمية سخنة، واللي نفسها تاكل فراخ بانيه، واللي نفسها اصلا تطلع بره البيت وتتغدى بره. يعني ما يعرفوش ان انا اصلا عندي ارتكارية لما بسمع غدا بره، بالذات في الصيف. عارفين لو شتاء مش مشكلة، الواحد بيبقى ضامن النظافة وضامن الأكل. ولو إن والله العظيم ما في أنضف ولا أجمل من أكل البيت. مين متفق معايا في الرأي إن الفاست فود والأكل من بره ده قلة قيمة؟ بجد والله العظيم قلة قيمة للمعدة. لأن إحنا ولا نعرف ولا ندرى ولا شايفين هم بيغسلوا خضارهم ولا لأ، هم بيعملوا الحاجات الإجراءات الاحترازية اللي إحنا بنعملها في غسيل الخضار والفواكه والحاجة. يلا بس العيال ما تعرفش كده، احنا بقى ككبار نخليها لهم كده كمكافأة كل كام شهر مرة، لما يهفنا الشوق ونتعب ونبقى خلاص بقى ايه الزن اللي على الودان اللي امر من السحر، عارفينه هو ده. انا نقول بسم الله كده وعملت لهم فطار ملوكي. اللي عاوز طعمية نزلت رحت اشتريت فول وطعمية وكل حاجة. وكان عندي زي ما شفتوا حبايبي في أول الفيديو، كان عندي جبنة مش قريش. أنا بقالي فترة كبيرة جدا ما جبتش جبنة قريش. بحب جبنة القريش جدا بتاعت الشتاء، بحس ان هي احلى بكتير واطعم وبخيرها كده عن بتاعت الصيف. فدي جبنة عادي براميلي، قطعت عليها كده فلفل وطماطم، شوية زيت زيتون كده، وعملت بقى قليت طاسة بيض زي ما شفتوا. وقطعت طبق كده خضره خيار وفلفل، ودلوقتي عندي جرجير وبقدونس، وطبق فول كده محبش جميل. وهسخن العيش كده زي ما انتم شايفين، والفلافل السخنه الجميله. وعملت لهم فطار ملوكي وشاي بلبن بقى ايه، وظبطتهم على الاخر. خلاص خلاص، هنا عندي مربى وهطلع عسل وطحينه. وان شاء الله دايما يا رب الخير عندي وعندكم. خلصنا من الفطار والحمد لله، وقعدنا لنا الساعتين بتوع بعد الظهر دول كده رايقين شويه. بس الساعتين دول مش هيبقوا رايقين، ولا هعرف افكر بقى في الغدا. واللي عايزه تنزل تجيب حاجه، واللي اصلا نفسها تخرج تتغدى بره، مش هعرف اعمل كده ابدا الا لو عملت اللي هتشوفوه دلوقتي ده. طبعا مفيش ست في الدنيا ما بتظبطش دماغها بفنجان قهوة. ده لازم، ده أساسي. يعني أنا ليا من فنجان لفنجانين في اليوم. لكن والله أنا ما بفضى أخد الفنجان التاني. أول ما بصحى أنا بشربه، بس مش على الريق. وضد أي حد كمان يشرب قهوة على الريق، هي خطر خطر غلط جدا. دي قهوة ده بن العميد، كانت صاحبتي جاية من الكويت وكانت جايبهولي معاها. وهي جاية بصوا الجمال والشياكة بقى. ده بن العميد الأصل يا جماعة. التحفة اللي بصوا ريحته كده، اول ما تفتحي الكيس تقلب لك الدنيا. طبعا الكيس ده فيه مدعم ب آلة كده من ورا، بتقفلي الكيس بعد ما تملي. طبعا ده كان نص كيلو، ما شاء الله يعني كتير جدا. فمليت منه برطمان كده بكليبس، يعني محكم الغلق، علشان احتفظ بالنكهة بتاعت البن بتاعتي. طبعا بتبرمي بقى الكيس كده، وبتقفلي تاني بالكليبستين اللي من الجنب دول، علشان تفضل البن محتفظ بنكهته من اول معلقه لغايه اخر معلقه من الكيس. بصوا النظافه والشياكه بقى والجمال بتاع تقفيل الحاجات بتاعت بره. حلو جدا. طبعا ده بن العميد الاصلي، مش قادره اقول لكم انتوا لو جربتوه. يعني انا حسيت ان انا طول عمري ما بشربش بن. بجد والله حسيت ان انا بشرب يعني حاجه تانية بس مش بن. ده طعم البن، نكهة البن الأصلية بصراحة. أنا بحبه محوج فاتح لما بشتريه من هنا. لكن هي حبيبتي كتر ألف خيرها جابتهولي محوج بس وسط، لكن كان طعمه رائع. عملت فنجان سريع سريع كده في المكنة دي، بحط معلقتين صغيرين بس هرمين. وأنا بشربها على الريحة، فبحط يعني حاجة تلتوفة سكر بسيطة على حرف طرف المعلقة. تمام. دي القهوة اللي على الريحة المظبوطة، بتحطي معلقة ونص سكر. السادة طبعا بتبقى من غير سكر خالص. دي مزاج زوجي بقى، انما انا ما اقدرش اشربها سادة ابدا ابدا يعني. فعملت فنجان قهوة كده بقى،
وقلت ايه اظبط دماغي، وخدت لي واحده مسكن كده طبعا علشان استعنت بالله بقى. وقلت ايه، يا هنخرج يا هعمل لهم الاكل اللي هم عايزينه وخلاص. اخترت اسهل اكله في الدنيا، اخترت اسهل حاجه في الدنيا ممكن تتعمل. بصوا ما شاء الله الوش القهوة بجد خطيرة وريحتها حلوة. بس أنصح أي حد كوباية المية تبقى موجودة معاكي في الصينية اللي هتخرجي بيها بالقهوة. لازم بعد ما تشربي فنجان قهوتك تنزلي على طول بكوباية مية علشان الكلى عندك ما تترسبش. طبعا ايه الترسبات بتاعة البن دي ما تترسبش لا قدر الله، ولا اي يحصل اي مشاكل ولا اي حاجة. تمام. حلة كبيرة معايا على النار، ضفت لها شوية ملح وهسيبها تغلي. ومعايا هنا آه 6 7 حبايات كده من الطماطم، يعني نقول فوق النص كيلو طماطم. هضربه في الخلاط بقى كده وايه، وتعالوا نشوف هنعمل ايه. صلوا على النبي وحوقلوا كتير يا جماعة، وادعوا كتير كتير ربنا باللي نفسكم فيه، ربنا يحقق كل امنياتكم انا وانتوا جميعا يا رب. حلة صغيرة بقى عشان انجز كده، لان كان ورايا مشوار واليوم زحمة بالنسبة لي جدا وطلبات كتير قوي قوي نازلة اشتريها للمدارس. فالحلة دي على النار حطيت فيها شوية زيت ذرة، وبصلايه صغننه خالص، فمش مستاهله بقى لا اطلع كبه ولا حاجه. على طول على ايدي كده كده على طول، والايد الصغننه الحلوه اللي بتقلب الحشري ده ادهم طبعا ابني عايز يحط مناخيره في كل حاجه في المطبخ، حتى الحاجه اللي فيها خطر النار كل شويه اطلع اقول له يا ابني اطلع بره، يا ابني اطلع، لا واقف معاك يا مامي، واقف معاك يا مامي. هو اللي كان بيقلب الصلصه. هنزل بقى طبعا مش قادره اقول لك صلصه المكرونه لما تعمليها ببصلايه صغننه، البصلايه دي بتعسلها وتخليها مسكره. جبت بقى الحله بتاعتي على العين الكبيره دي، ولو لقيتوا يا جماعه مكرونه حوا دي في اي مكان خطيره حلوه جدا جدا جدا. وبعدها على طول مكرونه اسمها لمتنا، الاتنين عجينتهم اكثر من رائعه، حلوه قوي قوي قوي. طبق غويط بقى كده، ومعايا النهارده كله مانيوال كله مانيوال. بصلايه صغننه برضو اللي قطعتها وعملتها كده آه صغنن كده على ايدي بالسكينه لصلصه المكرونه. وهنا هعمل تتبيله الفراخ البانيه. خلاص. برضو في الناحيه الانعم ناحيه او اصغر ناحيه في المبشره، واصغر بصلايه عندي رحت ماسكاها بشراها كده، وعندي 6 قطع من صدور الفراخ بالظبط بالظبط بالظبط. خلاص. هعمل لهم احلى سفره باقل امكانيات. معلقه ملح بقى ومعلقه فلفل اسمر، واديها تقليبه كده، وانزلي بقطع الفراخ بتاعتك البانيه. ايوه. نقلب الكلام الحلو ده كله مع بعضه، وهسيبها شويه تشرب من البصلايه والتتبيله دي شويه، على بال ما اشوف مين تاني طالب ايه. ده ادهم وادم كله بيقول لك حط لايك. حطوا لايك يا جماعه للفيديو ده. خلاص. واحد عايز شيبسي فيهم، اشتري بقى بعد ما كل التعب اللي انا تعبته ده عشان ما ينزلوش يتغدوا بره، اروح اشتري بقى كيس شيبسي كبير واهد كل اللي بنيته؟ لا طبعا ما ينفعش. رحت مطلعه كيلو من البطاطس، ودي بطاطس بشتريها الحجم ده مخصوص علشان الشيبسي. هقشرها واحطها في الميه دي. والنهارده هعمل لكم يعني بولة بطاطس. انا بصوا عايزه اقول لكم ان الكائن اللي قدامكم ده، الآلة دي فيها بتعمل 5 أو 6 شغلانات. انا عامله عنها ريفيو في فيديو لوحدها كده في القناه. والله يا جماعه من جمالها، من جمالها حقيقي قشاط يعني خطيره. بسرعه الصاروخ لو قدامك 10 كيلو بطاطس هتقشريهم، هي مقشره ومكنه بطاطس، وبتبشر كمان جزر، وبتقطع خيار بطريقه مش هرشاره كده، وهراسه. هي بصوا 7 صنايع وبختها ضايع. وحياة ربنا بختها ضايع معايا في المطبخ. انا بنساها ساعات بالشهور. بصوا عامله ازاي، تقولوا مكنه صنع بطاطس كهرباء. خطيره. بتمسكي البطاطسايه تفضلي رايحه جايه من فوق لتحت من فوق لتحت كده. بصوا قشاط قشاط، اللهم صل على النبي عليها. مش عارفه انا بنساها ازاي. هتطلع لي شويه بطاطس شيبسي والله العظيم مش قادره اقول لكم، وكله سوا واحد. وبصي تمسكي البطاطسايه تك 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 كانك حطيتيها في مكنه صنع شيبسي. انا عندي في الكبه اللي هي صناعه اللي عندي في الكبه الكبيره الكهرباء عندي، بس طبعا مش هطلع كيتشن ماشين كامله عشان اروح اعمل لهم طاسه بطاطس شيبسي يعني. كله بقول لكم النهارده الفيديو برعايه ايدي.
ربنا ما يحرمني منها يا رب. بص هروح اغسل بقى كميه البطاطس دي كويس جدا تحت الميه الجاريه. بعدين جبت ازازه ميه ساقعه من التلاجة، نقعتها فيها وحطيت معلقتين ملح ابيض وشويه خل. شوفي القرمشه والجمال بقى لما يخلص الطبق ده. لا تقولي لي بقى شيبسي ولا ليز ولا ايه، هتشوفوا دلوقتي. كانت بقى الصلصه بتاعتي كمان خلصت بتاعه المكرونه، ونطرت سمنتها على الوش او زيتها يعني الماده الدهنيه على طول. ملح، فلفل اسمر، معلقتين بابريكا، والكيس روح قلبي الكيس ده بصوا روحي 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 وقلبي من جوه. الكيس بتاع اللي هو ال11 بهار من كنور، مش قادره اقول لكم ريحه الصلصه دي كانت عامله ازاي من الكيس ده. الكيس ده ب2 جنيه، لازم يبقى عندك في المطبخ، وكل فيديو باكد على كده. خسرانه يعني اللي ما جربتوش وما جابتوش. خلاص خلصت الصلصه معايا، طفيت عليها. والمكرونه بتاعتك دايما تبقى 80% سوا. ابدا ابدا المكرونه بتاعتك ما تسلقيهاش على الاخر. خلاص كام قطعه البانيه بتوعي، نزلت ببيضه في نص الطبق، عليها شويه فلفل اسود وبق لبن كده. اضرب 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 بالشوكه معلقه واحده من الدقيق. مكس كل الكلام ده مع بعضه، ودي اسهل طريقه تعملي بيها الفراخ البانيه. ولا بقى طبق بيض لوحده وطبق دقيق وطبق بقسماط ولا غلبه ولا وجع دماغ. احنا في عصر السرعه، وهتاخدي بانيه مقرمش والكفر بتاعه. بصي مش قادره اقولك. تعالوا الاول بس نحمر الشيبسي بتاعنا. وانتي بتنزلي بالشيبسي كده حاولي تفرطيه زي ما انا عامله كده، وحاولي تكون الطاسه بتاعتك واسعه. يعني ما تعملهوش في طاسه تكون ضيقه وغويطه، لا، مفروده مفتوحه مسطحه كده وزيت غزير. وانزلي افردي كده والله، والطاسه دي ما شاء الله كبيره، فاخدت كميه الشيبسي ده كيلو بطاطس بس حجمها صغير. انا شارياها كده للشيبسي. خلاص الشيفي اسمه شيفي ميكس كريسبي. كريسبي اسمه فريتو حار كريسبي. لو لقيتيه الكيس ده ب5 جنيه، لقيتيه في اي سوبر ماركت اي هايبر ماركت وانت بتتسوقي لازم تشتريه. احلى واجمل من الفيجيتار مليون مره. الفيجيتار فيه ندعه قد كده وغالي جدا، ومش بجمال الكيس ده. اسمه كريسبي فريتو حار. لو لقيتيه في اي مكان، معرفش انا كنت جايباه ب5، الله اعلم دلوقتي بقى بكام، لكن حقيقي هيطلع لك الفراخ البانيه بتاعتك ولا الجاهزه. طبعا هو حراق جدا، وانا عندي ادم ابني ما بيطقش اي حاجه حتى فيها فلفل اسود مش شطه. فحطيت نص الكيس بس، وضفت كمان ليه بقسماط عادي. بقسماط من غير مش مشطشط ولا حامي ولا حاجه. خلاص لكن ده حار. وعلى فكره في منه مش حار، من شركه اسمها شركه كريسبي. كريسبي ده فيه حار، لكن فيه عادي. خلاص اهم حاجه عندي تنزلي لي بالبقسماط، تقومي ضغطه جامده جدا كده بكف ايدك، بتثبتي عليه البقسماط. طبعا انت مطلعاه من الخلطه متبل بالبصل والملح والفلفل الاسمر، وفي البيض وفي اللبن وفي معلقه الدقيق دي اللي هتمسك لي الكفر وتخلي لي قطعه البانيه بتاعتي تحفه. شايفين البطاطس؟ شايفين الشيبسي؟ خطير. وانا جايبه كمان من عند العطار بهارات بطاطس، حاجه اسمها بهارات بطاطس ب5 جنيه كده، حطها في برطمان صغنن. اول ما تطلعي البطاطس المحمره او البطاطس الشيبسي كده، تقومي وهي سخنه رش عليها معلقه من بهارات البطاطس دي. خطيره. والعطار بيبقى عنده كل الاطعمه، يعني عنده طعم الجبنه وطعم الكباب وطعم التوابل والبهارات، عنده كل الاطعمه. نقي الطعم اللي ولادك بيحبوه. عملت لهم سيرفيس بطاطس شيبسي، اقسم بالله كان مخرفش وخطير. بصوا انا النهارده شاركتكم اليوم بتاعي كله من اول الفطار لغايه الغدا، لغايه كان نفسي كمان اصور لكم لغايه ما خرجنا. بس ايه، عشان الفيديو ما يبقاش طويل عليكم يعني. شايفين لون البانيه والقشره الخارجيه بتاعته؟ الناس اللي بتقول انا بعمل طبق بقسماط وطبق بيض وطبق دقيق علشان الكفر الخارجي، اهو كله على بعضه كده خلبة طبيطة ومفهوش غلطة. الفراخ البانيه بتاعتي ما شاء الله الله أكبر، أنا متميزة جدا بيها. طبعا المكرونة بتاعتك لما ما تكونيش شد عليها في السوا بتبقى مفلفلة وجميلة كده. نزلت بقى عليها بالصلصة اللي عملتها، وما تحاوليش تقلبي كتير في المكرونة وهي بتتسخن. اهو
ادي بهارات البطاطس اللي بقول لكم عليها، والبطاطس لسه سخنه كده، يا دوب طلعتها بس على مناديل مطبخ، نزلت بواقي البقايا الزيت اللي فيها، وهي من كتر ما هي رفيعه وهشه ما شربتش زيت كتير خالص. شايفين ما شاء الله؟ والله لو كنت اسمعكم بس صوت القرمشه، لكن هي واضح هي قد ايه، بصوا مخرفشه. تحفه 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 تحفه. وادي المكرونه بتاعتي المزفلطه الجميله الخطيره، وطلعنا شويه زيتون مخلل، مش اللي لسه مخللاه معاكم من 3 4 ايام في الفيديو، لا، ده بتاع السنه اللي فاتت. حبايبي ده كان الاكل بتاعي، وده كان اليوم بتاعي، شاركتكم اليوم فطار وغدا. يا رب يكون اليوم الجميل البسيط بتاع الست المصريه الصميمه ده يكون عجبكم ان شاء الله. واقول لكم ايه، اقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اشوفكم فيديو جديد كالعاده، حلو وسهل ومفيد. جربوا بس بطاطس الشيبسي كده بطريقتي، والتكه بتاعت الملح والخل في الميه الساقعه دي، والله وهتدعوا لي. شكرا جدا، سلام عليكم، باي باي.